باش يحكي لنا على ال solde. نستقبلوا كريم الغربي. شفتوه كيش يمشي ورا بالزريرق، بالزريرق يخدم كريم. تفضل بابا. يعيشك. انا في السنين اللي قعدتهم بطال خدمت مرة في نصبه نتاع فريب، ونبداو نخدموا هكا في النصبه، واكتشفت حاجة في النصبه هذه اللي التونسي قد ما يبدا سوم القطعة رخيص ديما يقول لك نقص لي ما تكسرش راسك. نبداو احنا قاعدين هكا ونخدموا 4000 4000 4000 يا مدام يا مدام، افرزوا خذ افرزوا خذ، قربوا شوف قربوا شوف يا مدام. وتجيك واحدة تقول لك امان زيد نقص لي شوية في السوم، عندي عارفي اللي يخدم معانا مربط في راسه مش مكلاب لهنا، وعنده ديما كلمة هاموت الراحي يقولها في أي وقت. خزر لها قال لها هاموت الراحي، تو احنا نعيطوا ل4000، معناها القطعة الوحيدة ب 250 فرنك، معناها السيجارو أغلى منها، وأنت تقولي لي نقص. تحبيش يا بنت الناس نهبط أنا والصانع نتاعي على ركيبنا وتركحي فينا بالكف لين نرعف ويبدا الدم هابط هكا شرتلنا. معناها في النصبه نتاع الفريب فما انواع نتاع نساء يجيو عندنا، فما كنساء اللي ما على بالهمش، ما تحشمش انها تشري من الفريب، تلقاها normal تقضي، وفما الاخرين اللي باش تشري من الفريب تتنكر كيما هذيك تهي لهنا ومتنكره. فهم تهبط من كرهبتها تبدا لابسه كيف فولار لهنا وكلونات قدك، تقول إلهام شاهين في دفينة أحمد زكي، فهمتني؟ وتتسلوش وإيش تشري كولونات هذيك يا ولدي، غرامها في الدنيا كولونات. تجي باش تشري كولونات تحسها تحت موك في الكولونات، هك باش تشري ال drogue تجيني عسلامة فما كولونات جدد، هات الكولونات هات، شنو هي اللون، هات الكولونات، راجلي كولونيل يحب الكولونات، هات هات. فما الاخرين، فما اللي تبدا تهز في الدبش تبدا تتفينس ياسر هكا، تبدا تختار في القطايع، تبدا تعمل هكا، هذيك عارفي زاده يكرهها في الدم، جاي يقول لها يا موت الراحي توا اخي انا نبيع في الكرشه بالعلوش تهزي فيها هكا، يا بنتي اشري كان باش تشري ولا تو نهزك من شوافرك. المراة هذه بالحق نعرفها انا بالكدا، ديما هكا، ديما تتفينس، جارتنا كرهبتها تسوق فيها هكا، تبدا تشطح في عرسك. مرة ريتها في دفينة واحد ماتلها تندب هك. وفما الاخرين، فما شكون احنا ديما الاولاد عندنا ذيك اللي يبدا يلوج في الفريب يبدا هكا يعمل في الحوايج. مرة هبل عليه عارفي ذاك، هبل عليه عارفي جا قال له يا موت الراحي يا اخي تراكز تندش في الرمل، تحبش تدخل فينا انا والحانوت تفورنا من بعضنا، فهمتني، وتبدا راكح فينا بالكف هكا تراكز، قال له تراكز. حسينو فد عارفي من الفريب، قال خلينا نحل بوتيك، عنده شوية فلوس، مشينا حلينا بوتيك صغيرة، هو حل انا نخدم معاه، حل بوتيك صغيرة تشوف فيها العجب، ساعة يجيوك كليونات يوقفوا لك مخك، يبداو ساعتين ينيغوسي معاها، حاسيلو تقول كريستيانو فانا جماعي شيكاور باش تشري veste. يا اخي مش قلتي لي تحبي على البومبيرس؟ قلتي هالي من الدار تحبي على البومبيرس. خويا السلام عليكم، قولوا انا السلام، عندكم بومبيرس؟ قل له انا عندنا بومبيرس. وريها البومبيرس خاطر المدام تحب تشري بومبيرس. نجيب انا les vestes الكل البومبيرس وهي تبدا تعمل فيهم الكل. non non مش هذه، لا البومبيرس منفوخ اكثر منفوخه. يا بنتي انت نفختي لي راسي توا، اشري كان باش تشري. non نحبها منفوخ، يا بنتي تعملي بها انت فاهميني منفوخ، اخي تحبي نشري لك منطاد انا ونبدا نشعل فيك بالنار. non عزيزي راه البومبيرس la mode. عزيزي يقول لك كلمة، تعرفي اخر la mode واحسن la mode شنيا؟ شنيا عزيز؟ انه واحد يقصها مع صاحبته في بوتيك حوايج، الى اللقاء الى اللقاء، قالت له بومبيرس. اللي احنا الاولاد عندنا تبدا باش تشري قطعه تجيب صحابك الكل معاك. يا ولدي يقلبوه هكا البوتيك يقلبوه، برسمك خقيسات هكا السبته كويره ذيك، برسم ال veste محزوقه شوي، تراه هكا المريول تراه اما ذي non نحب large، اسمعني صبابه هذوما ما عندكش ترى قصبه برسمك الصباح، وبعدك يخرج يشري porte-clés بالضوء ويروح. فما الاخرين هذي البنات، فما برشا بنات. يدخلوا البوتيك باش يبرفنوا ويخرجوا، تلقاهم داخلين وينك نتاع البرفانات عامله هكا عامله هكا عامله هكا، كلي باردة. يا ايناس اجا شوف هذه، تجي ايناس ترى non non باردة باردة سخونة. اسمعني اشري منها راه تواتي لحمك هذه، اشري منها، زيدني واحدة اخرى هنا. وبعدك يهز رواحهم يبداو خارجين هكا، خارجين يخلط عليهم عارف يا وين ماشي يا موت الراحي، قلت لك وين ماشي، تقول له وين ماشي مروحين، واللي ترتين بارفان ذوك شكون باش يخلصهم؟ راجل خالتي باش يخلصهم. non احنا رانا باش نمشيو لبرا نشوفوها لين تبرد ومن بعدك نرجعوا نشريو. تستناها لين تبرد؟ نبيع لك في اللوبيا بالكعابر انا باش تستناها لين تبرد؟ نبيع لك في اللوبيا. وفما الاخرين، فما اكل اللي يبيعوا لوناتات في الشارع، هذوما ديما يعرضونا. تبدا انت قاعد في الحانوت، نخرج هكا باش نفطر، يعرضني واحد في الشارع اللي يبيع في اللوناتات، يبدا تمشي وحدك ما تعرفوش، يعرضك واحد يقول لك صاحبي شد شد صاحبي شد، شوف صاحبي حطها في عينيك، حطها في عينيك برك، حطها في عينيك. تقول له انت صاحبي ما عنديش فلوس، يا ودي شد باب قديه؟ تقول له 200 دينار صاحبي، ويبدا يتلفت وراه ديما. تقول له لا ما عنديش 200 دينار، 20 دينار صح. تقول له ما عنديش 20، هات 2000، ما عنديش 2000، تتكيف هات زوج سواقر. يدور لي خلينا نعطيك الدخان، ايش بيك تتلفت وراك؟ وفي الاخرين فما الاخرين اللي انا عارفي يكره السرقة ويخاف ياسر من السرقة، الكاميراوات اللي حاطهم في البوتيك اكثر من تاع المطار، ديما مهلوس انه باش يتسرق. مرة دخل واحد سرق له سبادري بطريقة تضحك ياسر، جا قصوك سبادري فهمتي، قال له شدك هذا شلاك، قال له تو باهي معلم هذا شنو باهي؟ قال له عارف هذاك 150 دينار هذاك نايك راه نايك 250. والله هو قال له مرتاح راه في ساقي، اما نحس اخزر كي نعمل هكا تحسه ما كلي تكبس لي يضربني من هنا، و plus كي نمشي خويا نحسه يقلق هكا ولا، وكي نجري زعما يساعد، زعما كي نجري يساعد. تصفيق الكريم الغربي.